تحية لجيشنا البطل المرابط على الحدود السورية في ظل الظروف المناخية القاسية. بالغت القنوات العراقية الفضائية بتصوير جدار العازل وما خلفه، وأظهرت بعض تواجد قواتنا العسكرية خلف الجدار. وطبعا هذا التصوير ليس إيجابيا وإنما سلبي، يقدم خدمات مجانية للأعداء. سؤالي إلى المختصين بالأمور الهندسية والقائمين على إنشاء هذا الجدار: هل كان بالإمكان بناء جدار عازل أفضل من هذا الجدار؟ الجواب نعم. هذا الجدار اللي ظهر بالقنوات الفضائية هو ليس جدارا متماسك، وإنما متكون من عدة قطع، كل قطعة ارتفاعها 3 متر وعرضها 1.5 متر، ترتكز على قاعدة هرمية عرضها 1.5 متر وبسمك 20 سنتيم. يطلق على كل قطعة من هذا الجدار الاصطلاح الهندسي تي وول. يمتد هذا الجدار من عكاشات وانتهاء بمخفر اليعروبية، قاطعا مسافة 600 كيلو متر. تتقاسم هذه المنطقة الشاسعة 4 فرق، الفرقة 20، فرقة 15، الفرقة 9، وقيادة قوات الحدود المنطقة الثالثة، بالإضافة لوجود بعض ألوية المغاوير وبعض ألوية المشاة. كل فرقة تدافع عن 150 كيلو، بينما الطاقة الاستيعابية الدفاعية لكل فرقة وفي كل جيوش العالم لا يتعدى 10 كيلو متر. هذا راح يولد ثغرات بين الفرق المدافعة خلف الجدار بحكم المسافات الشاسعة اللي تدافع عنها كل فرقة. ورغم أن الجدار العازل مزود بكاميرات مراقبة وكاميرات حرارية ومراصد، إلا أنه لا يفي بالغرض في حال حدوث معركة بيننا وبين الجيش السوري. هذا الجدار يعتبر واقي مؤقت ينجح في ردع المتسللين فقط، لكنه لا يصمد في معارك الجيوش الكبرى. وبصراحة تامة نحتاج منظومة دفاعية متكاملة متكونة من 3 جدران عازلة، كل جدار ارتفاعه 10 متر، متكون من الخرسانة وبكتلة واحدة، كل جدار عن الآخر بحدود 300 متر، مزود بشبكة أنفاق وخطوط مواصلات تعطي للوحدات حرية الحركة والمناورة والهجومات المعاكسة والسيطرة على العدو من الخلف في حال تمكن من اجتياز الجدار الأول. نعم، 3 خطوط دفاعية كونكريتية معززة بمواضع دفاعية بالعمق، وبكل جدار بوكسات خفية لها مراصد ومصاغل من الأمام ومن الخلف. وبهاي الطريقة نكون قللنا نسبة الخرق ودافعنا بالدفاع الأفضل.